سبيل بوليتيكيا هونو سبيلو تربيزا كيف نقول كل بوليتيكا حالي قلنا يمكن حساب زلوا تقرأ مفتح لنزل لا تربي مسا بيهراو جواين ولا نحنا سخاتم تليتهم ولو أنا سخاتم قلبي الدرشة حدنا تقلي ملك سحة حدنا لهم حدنا ثابتين كويت حضورو كلاي وتدرس تخبره موياي استخبره موياي حما ضمي هاللهم مايك يتحازو نماني مايك يتحازو وش تأم حدا كان هالك أصل فكرها أي تدحوني اللي بس أكل حدا كان مايك تحدي قدك كفيلها جزعات فيها كاميرا وصا أنا خذ كاميرا نوقعه أين دول يخمس ساوي يعني نمتى مسألة سمعوه زي نوقع لنا يوم بس نمتى بدقنا دقل بالس ولا نمتى يسمعوه كاميرا تعطي كفيلها تودي بوليتيكا قال كده نسدن تأتي تفرارن نافتح تغير تقمد سعر حساب لا تقرأ جزء يقول شو بزعوا ومبر بشعاب يروز حلف ما ترى يقبرن هاي يقبرن